قلت لكم مدري شنو ب 3000 دينار. هاي مال مصاصة. بشرفكم هاي 3000 دينار هاي مال تسوى؟ مصاصة. اي، هاي وهاي، هذني كم شغله بعد، وهاي bicycle تتركبه، ما اعرف يعني هذني كل شغلات سخيفه. وهذا جندي وثلاث مصاصات، ها هذني الاعتياديات ان الكبار اثنين بربع، وهاي وما ادري شنو. كل هذا اللي موجود بهاي المصاصه اللي سعرها 3000 دينار، اللي انتم البارحة ما رضيتوا عليه لين ما اشتريتها الليونه. بشرفكم هاي تسوى 3000 دينار؟ كان هسه جبت بيهن سطله مال لبن، كان جبت هسه بيهن خبز، طرشي، شيش ياتين استفاد منه، سمكات. هذا الكيلو مال الزوري، الكيلو مالته ب 2000 دينار. الله اكبر، والله العظيم قاعد يضحكون على العالم بهيك سوالف. ونوبه يا رب يا ريت هسه لو ب1500 بيها بابو جواب، ب1500 بيها بابو جواب، ما تسوى. يعني هسه هاي سعرها 3000 دينار، والله ما تسوى. هاك شوف، ضحكون على الجهال. نوبه شوف انكسرت بيدي. يا الله.